السلام عليكم، مرحبا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله يا رب كله بخير وصحة وعافية. ال vlog مالتنا اليوم حلو وصورت لكم الطبيعة والبحر، وان شاء الله يا رب راح يعجبكم ال vlog مالتنا اليوم. رحنا، الجو كان عندنا كلش حلو، درجة الحرارة كلش حلوة، فأخذنا الجهال اليوم رحنا المكان نتغدى بيه اللي هو ال park أو البحيرة على الماي، وهناك راحوا وصيدوا سمك وشغلات حلوة وتغدينا وتونسنا، وصورت لكم شوية حتى تتونسون ويانا. إن شاء الله يا رب راح يعجبكم الفيديو. لا تنسونا من ال like والاشتراك وكلامكم الجميل. أخليكم ويا الفيديو وأكيد راح يعجبكم. هنا أنا صورت لكم البحيرة، طبعا كلش كلش كبيرة، بس المكان اللي أنا قعدت يمه صورت لكم إياه، وصورت لكم غروب الشمس. بقيت هناك بنات، رحنا الساعة 2 ورجعنا الساعة ب8. الجو كلش حلو مثل ما تشوفون. هنا الدخولية مال ال park. هنا أول ما نبدي ندخل، طبعا الدخولية تنطوهم فلوس. اكو دخولية يومية، طبعا احنا ما راح نروح يومية، فسويتها دخولية يعني شهرية، يعني هو ادفع فلوس. هنا بنات شوفوا هذني الجامات الاثنين ذني، يعني تطوهم فلوس، يعطوكم sticker صغيرة أو يعطوكم كارت صغير تلزقوه على الشاشة مال الجامة مال السيارة، فكل ما تدخلون لل park ما راح تدفعون فلوس. هي هاي شو اسمه تأشر عندهم انه انتم دافعين اشتراك. طبعا هنا المن ياخذون الفلوس؟ هنا لان مهيئ لكم المكان، مسوي نظيف، اشجار، يزرعون شغلات، مكان خاص للبانسيكلات، مكان خاص للصيد، يعني مسوي لكم مكان حلو ترفيهي ونظيف مثل ما تشوفوا، فأكيد ندفع فلوس، بس فلوس مو يومية، هو اشتراك بس وقيمة بسيطة، يعني يمكن 20 دولار، 30 دولار، مو هواي، يبقى عندك سنة كاملة. هنا أنا بنات أول ما وصلنا كانوا الجهال كلش جوعانين، فاتغدينا والحمد لله والشكر. وهنا بدأوا يصيدون مثل ما تشوفوهم. هنا جبت لهم انا السنارات حتى يتونسون وبقوا يصيدون. صادوا، طبعا هو موسم الصيد عندنا هنا، فصادوا سمكات صغار لان بعدهم هم صغار ما يعرفون، مو قويين بالصيد. المهم خليتهم يتونسون. وهنا صورت لكم هاي البلامة هنا تتعدى، كلش حلو. طبعا ردت اصور لكم صوت الماي او صوت البلامة وهاي، بس مثل ما تعرفون الجهال وناس رايحة جاية وصوت عالي، فكتمت الصوت ما خليته. هاي مثل ما تشوفون حاط السنارة مالته، وكل شوية ماما صدت، ماما صدت، وكل شو ماكو، بس المهم بالأخير صاد سمكتين صغار. وهنا صورت لكم، شوفوا هنا البطات ايش قد حلوة هنا. وبعدين رحت بنات تمشيت وبقيت أصور لكم المكان وغروب الشمس، ويعني مكان كلش حلو ترفيهي، تتغدون تتونسون بيه وبعدها تروحون تتمشون. وهنا شوفوا هذا مكان البطات، شوفوا هنا ايش قد حلو. طبعا على طول ال park وين ما يعني تدورون وجوهكم راح تلقون البحيرة، لأن هي بحيرة كلش كبيرة. هنا أنا صورت لكم البطات وكان صوتهم كلش حلو، بس للأسف كانوا أطفال يعني تعدوا يعني طلعوا صوت وهيك شي، وما قدرت أبقيكم الصوت، فهنا أنا مسحت الصوت. وهنا بنات بديت أصعد، شلون إحنا نقول، مكانات عالية حتى أصور لكم أكثر وتشوفون المنظر، يعني من فوق يجي صايرين من شلون التلال، المنظر كلش حلو. وهنا بدت تغرب الشمس، شوفوا المنظر الشمس شلون جاية من وراء التلال، فشي كلش حلو. طبعا حبيت أصوره لكم حتى تشوفوها، كلش حلو بالحقيقة التصوير ما مطلعها كلش واضحة، والجو صار كلش حلو، ويعني الهوا طيب. وبي برودة، يعني حلو، كلش حلو. هنا هذا هنا مي، هنا ما تابع لذيك البحيرة، هاي شوية بحيرة صغيرونة صورتها لكم هنا. وهذا المكان مفتوح، هنا مكان يلعبون به الأطفال طوبة، أو حتى حاطين سلة للكبار، أو حاطين تنس، يعني كل أنواع الرياضة حاطيها بيه، كلش حلو. وهم حاطين ألعاب للأطفال، يعني مراجيح وشغلات وكل شي ومزليقات، يجون يلعبون هنا. بنات، هذا مطعم، إذا واحد حاب ياكل من المطعم وإذا حاب يجيب أكل وياه. احنا بالنسبة لنا جبنا أكل من المطعم وأكلنا هناك، لأن هذا مطعم أمريكي ما راح يوالمنا. اكو ناس تسوي باربيكيو، يعني مشويات دجاج وشغلات هميته، يعني هم قاعدة حلوة وهم تتونس. اكو ناس تشوي السمك، يعني شغلات حلوة. شوفوا مثل ما تشوفون المكان ايش قد حلو ونظيف ومرتب يعني. واحنا طبعا بالصيف، خاصة احنا المناطق الشمالية بأمريكا، بالشتاء كلش محرومين من هاي الأجواء وهاي المكانات، فبالصيف كلش نحبها لأن صيفنا كلش قليل. فأول ما يبدأ الصيف ونشوف الشمس زينة، يعني مو كلش حارة والجو حلو، رأسا نختصر الوقت ونروح لهيك مكانات. وهنا أنا بديت أصعد أكثر أكثر حتى أصور لكم. شوفوا شلون صرت قريبة على الشمس يعني. وهنا تكرمون أنا عندي كلاب، اثنين كلاب زينة، هم أخذتهم وياي خطية يتونسون. هنا كان ماد راسه من الجام، مكيف بالهواء ومتونس. شوفوا شلون هنا يعني رجعنا للغروب للبيت. هذا ال vlog مالتنا لليوم، إن شاء الله يا رب بنات عجبكم وتونستوا ويانا. طبعا هو كلش كبير وهواية بقينا كم ساعة، بس أنا صورت لكم مختصرات حتى الفيديو ما راح تتعبون وتملون منه وتشاهدوه إن شاء الله. أترككم برعاية الله وحفظه بنات، مع ألف ألف سلامة، ربي يحفظكم.